يلا قروضاتكم حطوها هني عشان ننقط على البحر عسى بس ما يطير. اي والله حطي هذا الكيس عليه. مشكوره شيوخ النتشيتي حبيبتي، بس ما هقيت ان صاحبتك متي وياك. لا خالتي، انا جايه اليوم علشان اقول الشيخه ايش بتقول. خالتي احنا رفيجات من واحنا صغار، تربينا مع بعض. الله يخليكم حق بعض حبيبتي. بس بدامك عيال انت هني، قولي لها عندي شيء بقوله لها هي ما تعرفه. تكلمي يا خالتي، ترى شيخه مركبه جهاز تقدر تسمعك. اي شيوخه، امي انت تحبين ولادي؟ فواز فاهمني وانا فاهمته. ابوي دائما كان يدعي ان الله يكتب لي ريل يخاف الله فيني. ترى حتى ولدي يحبك يا بنيتي. الله يعلم، من يوم شفتك بالعزة حبيتك ودخلتي قلبي. بس ليش اشوف بعيونك الخوف؟ الخوف مو منك، الخوف من اهلك يا يمه. ادري بتسأليني اهلي وش حقه وليش. ايه يا يمه، كل اثنين يتزوجون معاهم اهلهم، وانا ما ابي ولدي يتعذب. انتي ما تبين فواز يتعذب، بس عادي انا اتعذب. خالتي تكفين، الحب اقوى من كل شيء. اي حب اللي تحكون عنه يا يمه؟ ماكو حب، ماكو. سأليني عن الحب انا. ايه الحب، انا اقول لك عليه مثل الطير اللي حطيتيه بالقفص وسديتي عليه ينسى شلون يطير. هذا الحب. انت اللي قافله القفص. انا الودود ايدي اخليكم مع بعض يا يما. شيخه فكري. يلا بس قبل لا امشي بقول لك سامحيني اني ازعجتك، وأنا آسفة يا حبيبتي، سامحيني إني عذبتك وياي.